شوفوا كنا عندنا أمنيات ونتمنى تتحقق بيوم من الأيام، بس مو كنا عندنا التزام. والله أحس روحي رجل آلي. شوف عزيزي، الفرق بين اللي يوصل لهدفه وبين اللي يظل بس يحلم هو الالتزام. وأني طلعت روحي وراح أشك فالنتي وأقول لك التزم يا معود، بس التزم. زين هو شنو الالتزام؟ يعني بكل بساطة أنت تسوي اللي لازم تسوي بالوقت اللي لازم تسوي بالمكان اللي لازم تسوي بالساعة اللي كافي. لحيت كافي حتى لو كان مالك واهس أو الظروف ضدك، يعني أنت لازم تسوي راجعت لك. هذا هو الالتزام. لأن إذا تنتظر الوقت يصير مثالي وتنتظر الساعة تدق 12 وتنتظر أو التوصيل يجيب الأكل خاطر تاكل وتشبع وبعدين تسوي الشغلة، ما راح تحقق أي نجاح. يعني شو تتوقع مثلا؟ وحتى هذول الأشخاص الناجحين هم ترى مو أشخاص خارقين وعندهم باور مختلف عن الباور اللي مالتك. يعني باور يعني قوة خاف الواحد ما يدري. هم بس ناس قرروا يلتزمون بالوقت اللي أغلب الناس انسحبت به. فإذا تريد توصل لشغلة معينة التزم بالخطة اللي أنت خالها، مو أنا، لأن أكيد أنت لازم تخلي الخطة. أنت قلت لك تابعني بس مو ضروري. شلون مو ضروري؟ ولك لازم ضروري.